يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. ما شاء الله. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. أحسن. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. ما شاء الله. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله.